المنحوس منحوس حتى لو خد كل البطولات وشال كل الكؤوس. انا مش عارف ايه الفقر ده، يعني اجيب جون عالمي في المصري وفي الاخر ما يتحسبش؟ يا سلام، ده انا كنت دلوقتي ابقى هداف الدوري ب10 تجوان. ما هو انت اللي غلطان يا سناصر، يعني كان لازم تخلي الكرة تلمس ايدك. ما كنت حطيتها ورا ظهرك ولا كنت رفعتها لفوق كده. يا عم ارفعها لفوق ايه بس؟ هو انا مقبوض عليا؟ وبعدين الكرة جت في بطني ما جاتش في ايدي. وبعدين انا مش عارف بتوع الفيفا دول مضايقينها قوي كده ليه؟ ايه يعني لما الكرة تيجي في ايد الواحد؟ مش جزء من اجزاء الجسم ولا احنا مأجرينه مثلا؟ عندك حق يا سي اسطوري، هي وجهة نظر برضه. بس عارف، انت من ساعة ما بقيت تبدأ اساسي في المباريات وانت ادائك في النازل، انما لما كنت بتبقى احتياطي وتنزل الشوط الثاني كنت بتخربها. منه لله بسيره. فضلت اقول له خلي سيف الجزيرة هو اللي يبدأ اساسي وانا انزل مكانه. راح اتخانق معايا وقعد يزعق ويقول اي ام كوتش، اي ام كوتش. فما رضيتش اطول معاه في الكلام وسبته ومشيت. قال له هو ايه معنى اي ام كوتش دي؟ تقريبا كده هي دي شتيمة، بس هو بيشتم نفسه، بيقول انا كوشت. وبعدين سيبك من بسيره ده وخلي عندك ثقة في نفسك كده. انت راجل هداف، وزي المثل ما بيقول: ان تذهب للامتحان وانت غير دارس احسن ما تقابل ناصر منسي وانت حارس. يا عم كفايه بقى، محدش جاب لنا الفقر غير الكلام ده. بلا دارس بلا حارس. انا اهم حاجه دلوقتي عايز اجيب جون علشان افض الشراكه مع الواد امام عاشور في هدافين الدوري وابقى نمبر 1. هو حقك يا ناصر انك تبقى هداف الدوري، بس برضه الزمالك اهم. ده انتوا دلوقتي في المركز الثالث ورا بيراميدز والاهلي، وعندكم 39 نقطة، يعني فرق 4 عن الاهلي و8 عن بيراميدز. طب وايه الجديد يعني؟ ما هو ده المكان الطبيعي بتاعنا كل سنه. وبعدين انت عايزنا ناخد مركز اول ولا تاني علشان نلعب في دوري ابطال افريقيا ونسيب الكونفدراليه؟ انت عبيط يا عم انت ولا ايه؟ لا الصراحة فاتتني دي يا ناصر، بس ده ما يمنعش انكم تشدوا حيلكم شوية. مش عارف مين اللي بيرن عليا دلوقتي ده. ده امام عاشور، يا ترى عايز ايه؟ ايوه يا سيمو يا نجم النجوم يا هداف الدوري. ما خلاص يا عم، هداف دوري ايه بقى؟ ما هو ناصر منسي امبارح جاب جون في المصري وبقى هو الهداف. لا يا سيمو ما تحسبش، اصل الفار قال ان الكوره جت في ايده. بتتكلم بجد؟ طب الحمد لله. الواحد علشان سالك هفضل هداف الدوري والاجوان مش هتتحسب للزمالك. ماشي يا عم ايمو يا سالك. ما هو علشان انت سالك ما رضيش يحسبوا لك الجون بتاع بتروجيت. يعني انا وانت في الهوا سوا. مين؟ اخويا ناصر المنسي. وحشني يا اسطوره. انا مش عارف ايه حكايه الاهداف اللي الحكام مش بيرضوا يحسبوها لنا دي. المفروض انا وانت نروح نشتكوهم في الفيفا. يا عم ايمو ولا فيفا ولا بيس، الشكوى لغير الله مذله. احنا نشتكيهم لربنا وهو يتصرف معاه. عندك حق والله، منهم لله البعد. بقول لك ايه، مش بتشوف الواد زيزو؟ استغفر الله العظيم يا رب. اقفل يا عم انت السكه، الواحد مش ناقص. هو احنا في ايه ولا في ايه؟ ماشي يا سيمو، انا هقفل دلوقتي علشان مش سامعينك من الدي جي. يلا سلام. انا بقول لك ايه يا ناصر، هو صحيح زيزو مش باين يعني اليومين دول؟ يا دي النيله. يا ابني هو انا الراعي الرسمي لزيزو؟ وبعدين يعني انتوا مش عارفين هو فين؟ ما هو بيتدرب في الصحراء عند النادي الاهلي الجديد علشان يلعب معاهم في كاس العالم للانديه.